العوائل هذه راهي جيعانه، ورانا نطلبوا من المحسنين ولا من السلطات باه تعاوننا في الماكلة. الله غالب، الخيل راه جيعان، والخيل هذا راكم تشوفوا فيه الهيكل العظمي تاعه راه يبان، ما راهش عود، راه كادر. على هذا الخيل راه صار له هكا. هذا الخيل ما يهدرش، هذا ما يقولكش راني جيعان.